السلام عليكم. تتمة ديال الدرس ديال القذيفة اللي كنا ديجا بديناه. هذه الحالة الثانية، يعني الحالة الثانية اللي كيكون عندي فيها القذف المائل نحو الأسفل، اللي حتى هي بدورها غادي نقسموها لجوج الحالات. الأولى منها فاش كنديروا القذف المائل نحو الأسفل من أصل المعلم، يعني من الإحداثيات x y z إيكالا زيرو، ولا فاش كنديروها من واحد الارتفاع اش، يعني كتكون عندي واحد لاوتور اش، انطلاقا من واحد لاوتور اش شنو غادي يتبدل عندي هنا؟ اكس كتساوي ليا زيرو و ايكغيك كتساوي ليا اش، هادشي في لانستون تي ايكالا زيرو. ياك غنبداو بالحاله الاولى، هي من اصل المعلم، يعني كنختاروا كحاجه اولى كنديروا القذف ديال داك الجسم، ياك اس من اصل المعلم بواحد الزاويه الفا. ها الشكل ها كيفاش كيكون عندي، يعني ها لاكس او اكس لاكس او ايكغيك، كتكون عندي هنا لونغل الفا اللي هي كنقولوا ما بين حامل السرعه البدئيه، ياك، ولاكس او اكس هذه هي السرعه البدئيه، وهذه هي لا تراجيكتوار، يعني داك المسار. هنايا الجسم الصلب اس ذو الكتله ام، وهنايا بي. يعني في الشروط البدئيه الانستون تي، يعني في اللحظه تي كتساوي ليا الصفر، شنو غادي يكون عندي؟ غيكون عندي اكس كيساوي صفر و ايكغيك زيرو حتى هو ايكالا زيرو، نسميوهم ايكغيك زيرو اكس زيرو. غنمشيو نجبدو لا فيتاس، يعني مركبتي السرعه. علاش؟ حيت عندي في اكس و في ايكغيك. في زيرو يعني السرعه البدئيه هي اللي كنجبدو هنايا. في زيرو شنو غادي تعطيني؟ غتعطيني في زيرو اكس و في زيرو ايكغيك، اللي غادي غادي ندير الاسقاط ديال في زيرو هنايا، ندير الاسقاط على المعلم على المحور او اكس، وندير الاسقاط عاوتاني وفق المحور او ايكغيك. صافي، يعني اللي بشكل عادي كما درنا في الفقرات السابقه غادي تعطيني في زيرو كوسينوس الفا. علاش؟ حيت في اكس هنايا في اكس على في زيرو هي كوس الفا، ها هي في اكس سور في زيرو ايكالا كوس الفا، وعاوتاني عندي في ايكغيك سور في زيرو كتعطيني سينوس الفا. انا كنقلب على في ايكغيك و في اكس، دونك غادي نرد هاد الطرف لهنايا شي دي مات، غادي تعطيني في زيرو سينوس الفا. هنا كنكون جبت السرعه البدئيه، يعني المركبه ديال السرعه البدئيه. ندوزو لواحد الحاجه من موراها اللي هي حتى كتعتبر من الحوايج المهمه اللي كيخصني نجبدها، ياك، اللي هي التسارع. يعني لاكسيليراسيون هادي باش كنجبد هاد لاكسيليراسيون هادي شنو كنجبد؟ كنمشي كنابليكي القانون الثاني ديال نيوتن، يعني كنديرو بتطبيق القانون الثاني لنيوتن، يعني راه اللي عارفينه على القذيفه، ياك. فاش غادي نديرو التطبيق ضروري هنا خاصني نذكر المرجع، ياك، اللي غادي نخدم فيه. يعني في المرجع السطحي الارضي اللي قلنا كناخدو، ياك، الذي ناخذه غاليليا ولا نعتبره غاليليا، ان روبير غاليليان ولا كونسيديري غاليليان. صافي، يعني اش بعدا واحد الحاجه، القوى اللي قلنا عندي مطبقه هي الوزن بي، يعني اللي كيساوي ليا ام جي. نمشي نطبق القانون الثاني د نيوتن، عندي مجموع القوى الخارجيه كيساوي ليا ام اش جي، ياك. شنو كنجي يعني هنا مجموع القوى اللي مطبقه لي على هذه القذيفه هذه هي الوزن ديالها، الوغ بي كتساوي ليا ام اش جي. ندير الاسقاط وفق المحور او اكس و ايكغيك، يعني الاسقاط وفق كل من او اكس و او ايكغيك، يعني جوج المحاور هادو غادي ندير الاسقاط عليهم بحكم ان الحركه كتكون عندي وفق او اكس و او ايكغيك. صافي، يعني هنا شنو غادي يكون عندي؟ الا درت الاسقاط ديال بي سولون او اكس غادي تكون متعامده معها، الوغ كتساوي ليا زيرو، وبالنسبه لايكغيك غادي تعطيني ام جي، ياك، لو ميم سونس، يعني ايكغيك راه هابطه حتى هي و بي هابطه. الوغ شنو غادي تعطيني في الاولى؟
ام ام ا اكس كتساوي لي صفر، وعندي هنا ام ا ايكغيك كتساوي لي بي، يعني الذي تساوي لي ام جي. هادشي كيكافئ ليا شنو؟ بلي هنايا ا اكس كتساوي ليا زيرو، و ا ايكغيك كتساوي ليا بي سور ام اللي هي ام جي سور ام اللي هي جي. صافي، يعني هنايا كتعطيني في نهاية المطاف التسارع يتكتب لي على هذا الشكل ا اكس كتساوي لي زيرو، و ا ايكغيك كتساوي لي جي. صافي. الحركة بالنسبة مثلا لهذا المحور هذا، بالنسبة لهاد المحاور هادو، ولكن قبل نجبدو المعادلة التفاضلية بعدا باش نعرفو شنو عندي. المعادلة التفاضلية للحركة شنو غادي يكون عندي في المعادلة التفاضلية للحركة اللي هي ديد في اكس بالنسبة للزمن كتساوي لي زيرو، و ديد في ايكغيك بالنسبة لدي تي حتى هي كتساوي لي جي. هادي خلاص هي ا. المهم كنكتبو المعادلة التفاضلية على هاد الشكل هذا. عاد من بعد باش نجبدو بحال هكتي، علاش كنديروها؟ حيت هاد المعادله التفاضليه باقي غادي نخدمو بها حتى في النواسات، ولكن هنايا كنديروها بعدا غير باش تسهل عليا، باش الا جيت ندير المكامله باش نجبد معادله المسار تسهل عليا المأموريه. صافي، يعني دابا المعادله الزمنيه للحركه شنو كندير؟ كنشد هاد المعادله التفاضليه بعدا ندير لها المكامله، ياك ندير لها المكامله باش تعطيني يعني المكامله بالنسبه للزمن، ونستعمل الشروط البدئيه باش انها تخرج ليا شنو كاين. صافي، يعني شنو غادي ندير؟ عندي هاد ديد في ندير لها المكامله بالنسبه للزمن كما درنا في الدروس اللي باين، يعني راه باينه لانتيغراسيون كيفاش كنديروا لها. دونك في اكس شنو غادي تعطيني؟ غتعطيني واحد لا كونستونت نسميوها سي 1، وعندي في ايكغيك شنو غادي تعطيني؟ في ايكغيك غادي تعطيني واحد اش جي تي بلس واحد سي 2. صافي، يعني هذه هي السرعه. شنو غادي ندير مثلا هاد السرعه هذه؟ نمشي باستغلال ولا باعتماد الشروط البدئيه. شنو غادي ندير؟ باعتماد هاد الشروط البدئيه، اعتذر ما كانش كيبان كلير. باعتماد هاد الشروط البدئيه هادي شنو غادي نقول؟ يعني نعتمدوا عليها، يعني في اللحظه تي كتساوي ليا زيرو شنو عندي؟ في اكس، ياك في اللحظه تي كتساوي ليا زيرو غادي تعطيني في زيرو، يعني هاد لا كونستونط هادي هي في زيرو، و في ايكغيك ا لانستون تي يعني في ايكغيك ا لانستون تي غادي تعطيني حتى هي في زيرو. دونك هاد في اكس غادي تولي كتكتب لي على الشكل ديالاش ديال في اكس كتساوي ليا في اكس تي كتساوي ليا كما درنا قبيله، كما جبدنا ديك في زيرو قبيله اللي هي في، ياك في زيرو اكس هنا وفي زيرو ايكغيك خلاص في زيرو كوس الفا، ياك وهنايا في ايكغيك تي غادي تعطيني جي تي، ياك بلس ديك في زيرو سينوس الفا. يعني اش؟ يعني هاد الكونستونط هادي سي 1 هي في زيرو اكس، وهاد لا كونستونط سي 2 هي في زيرو ايكغيك. صافي، من بعد شنو غادي ندير؟ غادي ندير لهاد المعادله حتى هي المكامله مره اخرى بالنسبه للزمن باش نلقى اكس و ايكغيك. علاش يعني المكامله مره اخرى؟ علاش؟ حيت عندي هاد في اكس هادي في اكس تي راه هي ديد اكس بالنسبه للزمن، و في ايكغيك تي غادي تعطيني ديد ايكغيك بالنسبه للزمن. صافي، يعني شنو فاش غادي نانتيغري مره اخرى بنفس الطريقه كما مولفين كنديرو، غادي تخرج ليا اكس دو تي غادي تساوي ليا في زيرو كوسينوس الفا في تي بلس واحد لا كونستونط سي 3 نسميوها، ياك و ايكغيك تي غادي تساوي ليا واحد على جوج، ياك جي تي اس 2 زائد في زيرو سينوس الفا تي، ياك زائد واحد سي 4. بالنسبه لهادو سي 3 و سي 4 عاوتاني، ياك سي 3 و سي 4
غادي نجبدوهم انطلاقا من الشروط البدئيه. يعني في اللحظه تي كتساوي ليا زيرو غادي تكون عندي اكس تي كتساوي ليا اكس زيرو، و ايكغيك تي غادي تكون كتساوي ليا ايكغيك زيرو. يعني هادو مشاو دونك كيتلغاو ليا هاد لي دو تيرم هادو. كتبقى ليا في اكس هي اش في اكس تي كتساوي ليا في زيرو كوس الفا، و ايكغيك تي كتساوي لي واحد على جوج جي تي اس 2 زائد في زيرو سينوس الفا تي. يعني هنايا فاش كنهضر على القذف المائل نحو الاسفل. دابا الا بغينا نجبدوا معادله المسار، شنو كنديروا بالنسبه لمعادله المسار؟ معادله المسار بشكلها العادي كما كنا كنجبدوها، كنجبدوا تي انطلاقا من هذه المعادله هذه اللي عندي هنايا. كنجبد الزمن هي اش، معادله المسار هي بلغه اخرى هي نجبد ايكغيك ياك اون فونكسيون دو اكس. يعني نجبد ايكغيك اون فونكسيون دو اكس. شنو غادي ندير؟ غنجبد من اكس الاولى مادام عندي المعادله كتكتب لي على شكل اكس دو تي كتساوي لي في زيرو كوسينوس الفا تي، و ايكغيك دو تي كتساوي لي واحد على جوج جي تي اس 2 زائد في زيرو سينوس الفا تي. نجبد تي من هنا، الوغ تي غادي تكون كتساوي لي اكس على في زيرو كوسينوس الفا ياك. غادي نسميوها مثلا تي اف ولا اللي بغى يسميها شي حاجه، ما كاينش اشكال. المهم ها هي اللحظه كنمشي كنجبد هاد اللحظه تي هادي كنعوضها هنايا. الوغ ايكغيك دو تي غادي تولي كتساوي لي ولا ايكغيك دو اكس الا بغينا ندق التعبير، لحقاش غادي تخرج لي اون فونكسيون دو اكس. شنو غادي تعطيني؟ هاد تي غادي نعوضها تعطيني هي واحد على جوج جي عامل اكس سور في زيرو كوسينوس الفا ياك لو تو او كاري بلس في زيرو سينوس الفا عامل اكس على في زيرو كوسينوس الفا. هنايا غادي تختزل ليا في زيرو مع في زيرو ياك، وغادي تبقى ليا ايكغيك دو اكس كتساوي ليا شنو كتعطيني؟ واحد على جوج ياك في زيرو كوسينوس الفا، هادي في زيرو اس 2 و كوسينوس اس 2 جي هنا جي في اكس اس 2 زائد سينوس على الكوسينوس. اعتذر ما كتبانش مزيان. هنا عندي عاوتاني سينوس على الكوسينوس هي طونجونت مضروبه في اكس زائد اكس طونجونت الفا. صافي. يعني هنا كما قلنا في الاول غادي دونك كتكتب لي على شكل معادله المسار، كتكتب لي على شكل ايكغيك كتساوي لي ا اكس اس 2 زائد بي اكس. صافي. يعني راه باينه هذه كي دايره، كنقولوا مستوائيه ولا مهم منحنيه ولا حركه منحنيه ياك. هذه كانت بالنسبه لاش، بالنسبه فاش كتكون عندي القذف المائل نحو الاسفل، الحاله الاولى ديالو من اصل المعلم. يعني غادي نديرو حاله اخرى اللي هي فاش كيكون عندي من واحد الارتفاع اش، وهي اللي غادي تكون في الفيديو اللي من مورا هذا ان شاء الله.